متابعينا الكرام، اقوى العروض راح تلقوها بمول اهل الخير نادر، الكائن بالحله نادر الثانيه، شارع الخدم. هذا زاهي سانيتا سائل للجلي، اثنين يعني علبتين، سعرهن ب 2750 دينار فقط. هذا زاهي جولدن مثل ما تشوفون علبتين، وبعد بيه مفاجاة. شنو المفاجاة؟ هذا مزيل الدهون المانكس، مزيل الدهون المانكس واثنين زاهي جولدن، عرض خاص بيهن. هذا package كامل سعره 6000. 6000 دينار فقط، سعره ب 6000 دينار فقط. هذا ال package الثاني اللي هو فلاش عدد اثنين والمزيل الدهون، المزيل الشامل اللي هو مانكس الشهير، اثنيناتهن هذن ثلاث قطع ب 7000 دينار. هذا package كامل سعره ب 7000 دينار فقط، مع العلم انه اذا تاخذهن وحيدهن على المفرد يصير 9000 دينار هذا المجموع، بس اذا تاخذهن package كامل ب 7000 دينار فقط.